l'Algérie، كي دايرين؟ لاباس؟ كلشي مزيان؟ ملاح؟ كنتمنى كلشي يكون بخير، كلشي يكون واداك. معكم الياس مرضي. المهم الدراري، شفت واحد la vidéo هاد الايام ديال buzz بزاف تقريبا دابا حاليا، ديال هذاك انوش مافيا، ال rappeur انوش مافيا، اللي كيدوي على الصلاة في واحد البرنامج. دوى عليه هاد يعني حضر واحد ال programme واحد سميتو جزائري، وخلى المذيعين اللي معاه كيضحكوا عليه وكيستهزئوا به. يعني انا كان عزيز عليا، ولكن ديك اللحظة بقى عزيز عليا، وعرفت عليه بزاف د الحوايج، على انه كيصلي. واش اللي كيصلي كيدير طانكا؟ وحرام انك ت présenter راسك كتصلي ودير كاميرا، حرام في ال live هادي، حرام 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 حرام. سير قرا عليها. انا صيفط لك هذا، انا مانيش ن clasher فيك ولا حاجه، انا نقول لك غير المعقول. ثانيا، الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر، والطانق اللي داير تشبه بالنساء، والشعر اللي داير هو تشبه بالنساء. داك الشعر خايب، خصك ديرو. انا راني دايرو، تقولوا زعما كاين شي واحد في التعليقات يقول واش انا دايرها، ولكن انا ما كنصليش. انا نقول لكم وان شاء الله غنبدا نصلي، الحمد يعني غادي نبدا نصلي، يعني ان شاء الله غادي نبدا، ولكن ماشي نصلي وندير طانكا والشعر. هادي راه معصيه، يعني بهاد اللغة معصيه. وهادشي اللي نقدر نقول لك، بغيتي تصلي وبغيتي الطريق دابا انت واصلا بعدا الراب ولا الموسيقى راه حرام في الاسلام، ما مقبولاش في الاسلام. ثانيا، ما خصكش تلصق ما بين الراب والاسلام. بغيتي دير الراب، حيد الصلاة وسير دير الراب. بغيتي تصلي، حيد الراب وسير تصلي. سالينا، that's it. تهلا في راسك، peace، تهلا. شنو كاين؟